السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي باركور فرونسي. إذا إن شاء الله هذا الفيديو الثاني اللي غادي نلوح اليوم إن شاء الله. وقبل بنقول لكم كنعتذر على شي صفحات في لغة دو فرونسي ما لحتهمش، لأن كيف قلت لكم باش نوجد الدرس ديال واحد 4 صفاحي ولا 3 ولا 2 راه كيتصل بيا وقت، خصني نقلب عليه وخصني نبحث وخصني نفهم انا راسي باش عاد نفهم لكم الى اخره. لهذا كنتعطل بعض المرات، اعذروني وسامحوني. اما اللي ما باش يفهم هذا الامر بان راه عليك الضغط وعليك بزاف الحوايج، شغلوا هذا كيدبر راسه. فهمتوني؟ كنقولش انا بنادم يفهمني بزاف، كاين شي ما كيفهموش، كاين شي كيتقبلوا الوضع. ترى ما ساهلش انك تخدم هنا وهنا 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 الى اخره. اذا غادي نكملوا فين وصلنا بالنسبه للباركور فرونسي ان شاء الله، ولكن قبل بنشري واحد النقطه. انا كيف قلت لكم قبل، اي حاجه انا درتها لكم كتمشيو للقسم وتشوفوا واش داكشي اللي درت لكم صحيح ولا ماشي صحيح، ولا شي معلومه نقدر انا عطيتها لكم ما عرفناش في القسم، ولا شي معلومه خديتها في القسم انا ما عارفاش. بالنسبه لنا واحد المتابع من الفان ديالنا قال لك صفحه 35 تمرين السابع، قال لك انا درت لي هنا ان مونستر دونجورو. قالت لي الاستاذه خطا، قالت لي ان مونستر ريديكول. خويا راه النص هذا، هذا النص هذا ان مونستر بوالي راه كيهضر عليهم بجوجهم، كيهضر على ان مونستر ريديكول وكيهضر على ان مونستر دونجورو. شنو هو دونجورو؟ دونجورو هو خطير، هو وحش خطير. سمعتوني؟ فاش تنقولوا ان مونستر دونجورو وحش خطير، حنا اصلا على ما هنا كنهضروا على لو مونستر بوالي، يعني الوحش المشعر اللي فيه الشعر بزاف. ومن الاوصاف ديالو قلنا انه وحش اللي خايب، انه شرير، انه بزاف الحوايج فيه خايبين. دونك هاد الجمله هادي راه صحيحه، هادي ماشي تنقول كان ما كنخطاش، كنخطا كنعترف، ولكن هاد العباره هادي ان مونستر دونجورو وحش خطير، يعني هذاك خطير، وفي نفس الوقت ان مونستر ريديكول، هادو بجوجهم صحاح. الاستاذه قالت لي لا هادي خطا وهادي صحيح. انا داكشي اللي ما فهم، داكشي اللي فهمت، وكل واحد كيشوف الفهم ديالو. هذا ما كان. يلا ندوزو فين وصلنا بالزربه. وصلنا الصفحه بعدا بغي نقول لكم جمعه مباركه، ونبداو ان شاء الله. وصلنا الصفحه 74 بحال ديما غادي نشرحوا النصوص وندوزو لي كيستيون. La maman a recommandé au petit chaperon rouge de ne pas parler aux étrangers. En route, la fillette a oublié la recommandation de sa mère. Il s'est arrêté pour parler au méchant loup qui a tout fait pour lui faire du mal à elle et à sa grand-mère. Les événements du conte du petit chaperon rouge montrent qu'il est dangereux pour les jeunes enfants, surtout pour les petites filles qui sont belles et gentilles, de parler aux gens auxquels ne connaissent pas. النص كيهضر لكم الفقره اللي كتهضر لكم بان الام طلبات من بنتها دات رداء احمر، واحد القصه سميتها لو بيتي شابون روج، انا ترد البال وما تهضرش مع الناس اللي ما كتعرفهمش. وفي الطريق ديالها كانت غادا على جداتها، تلاقات مع واحد الديب لو اللي خايب، وبدا كيضربوا بيها باش كيعرف جداتها فين كاينه ويمشي ويقتلها ويقتل جداتها الى اخره. هذه هي الكونت، هذه القصه. المهم الاحداث ديال الكونت كتعاود ان هذاك لو بيتي شابرون روج ديال الفتاه ذات الرداء الاحمر كيبينوا بان هذاك الوحش ولا داك الغول انه خطير على الدراري الصغار، خاصه الفتيات تكونوا زوينات وظريفات بزاف اللي ما خصهمش يهضروا مع اي واحد في المكان. دونك خلاصه اللي بغا يقول لكم انا، يعني من لا مورال وساجيس الفكره العامه، ان الدراري الصغار ما خصهمش يهضروا مع اي واحد لقاوه في الزنقه حيت يقدر يأذيهم. لا مورال دو الفقره الثانيه كتقول لو بيتي بوسي appartient à une famille nombreuse. Elle est très petite, elle est mal vue et maltraitée, mais elle est le plus intelligent et le plus courageux de ses frères. Elle a ainsi réalisé de bonnes et belles choses. On est toujours content d'avoir beaucoup d'enfants quand ils sont beaux, bien faits et grands. Mais si l'un d'eux est petit ou faible ou ne dit mot, on le méprise et on se moque de lui. Cependant, parfois, c'est ce petit enfant qui fera le bonheur de toute la famille. النص الثاني كيهضر لكم على لو بيتي بوسي. كنا ديجا قرينا واحد الكون ديال لو بيتي بوسي، حنا كنعرفوا هذا هو اللي كيسمى لو بوسي، يعني الابهامات الصبع هذا، يعني واحد الدري قصيور بحال هاد الصبع هذا في واحد الكون. قال لك كينتمي لواحد العائله اللي كثيره، كان هو الصغير بزاف وكان حساس وكان كيتهان بزاف، ورغم ذلك كان هو الذكي فيهم وهو شجاع في خوتو.
وحقق بزاف ديال الحوايج زوينين. كنا حنا تنكونوا فرحانين ب حنا تنكونوا فرحانين تكون عندنا دراري بحال هكا تكونوا زوينين ما تيهضروش سكوتيين حتى هما تيقول حتى شي كلمه واخا كنحقروهم وكنضحكوا عليهم كنستهزئوا بهم كيكونوا هادو هما الدراري اللي كيعطيو السعاده في العائلات ديالهم. هادشي كيهضر النص. دابا je cherche le sens des mots suivants. n'importe qui nous dit mot مبريز. اعتذر حيت راه كنهضر بالزربه خصني نسالي في اقل من ساعه لحقاش عندي سويه مع الدراري داكشي علاش كنعتذر. je cherche le sens des mots suivants. ابحث عن معاني الكلمات التاليه. n'importe qui nous dit mot méprisé. إذن ندوزو لي ريبونس. قلنا صفحة 74. n'importe qui هي عندك ان انديفيدو يشير الى فرد يعني n'importe qui اي شخص اي واحد. نديمو يعني لا يقول كلمة سيلونسيو صامت او سيلونسيو صامتة صامت او صامت. شي واحد لما تيقول شي كلمة تنقول نديمو ولا سيلونسيو يعني ما كيهضرش يبقى ساكت سكوتي حنا تنقولو سكوتي. ميبريزي هي احتقر. considérer quelqu'un sa conduite comme indigne et d'estime en considération. Elle est condamnée moralement. يعني شي واحد كنحتقرو وكنأنبو وكنتعداو عليه هادشي كلو وكنعملو يعني هادشي كنديرو ليه شفويا. فهمتوني؟ السؤال الثاني تيقول لكم Je relève les pronoms utilisés dans ces morales. استخرج الضمائر المستعملة في هاد لي مورال. هذا A. B. Les verbes et les temps verbaux utilisés. الأفعال والأزمنة المستعملة. نجبدو السؤال الثاني الأفعال والأزمنة. السؤال الأول الضمائر في هادوك لي كونت بجوجهم كاينة إيل أون إيل. أوكي نشوف يمكن باقا شي وحدة يقدر يتقطع ليا الفيديو دابا ماشي مشكل. غادي نعاود المونتي ندير الفيديو ندير لي فيديو اللوح ان شاء الله ماشي مشكل. انا قال لك دون سي مورال. لا الا باقا شي حاجه بلاتي نشوف. دونك هادشي اللي كان هما الضمائر. بالنسبه للسؤال الثاني قال لي كنجبدوا الافعال والزمن ديالهم. ريكوموندي مصرف الباسي كومبوزي. اوبليي باسي كومبوزي. s'arrêter passé composé. faire passé composé. être le présent. connaissez présent. appartenir présent. réaliser passé composé. se moquer présent. dire présent. faire futur. الا جيتو تشوفوا النص هنا فين كاينين الافعال وكل واحد فاش مصرف هذوك تلقاوهم في النص يعني ما جبتهمش من راسي. السؤال الثالث تيقول Je compare les temps utilisés dans la morale. نقارن الأزمنة المستعملة في la morale et dans le récit des événements. ما بين حكي ولا سرد الأحداث. هذه كتهضر على سرد الأحداث وهذه la morale. دونك بالنسبة la morale يعني الفقرة الأولى شنو كاين باسي كومبوزي البريزون لي طون و raconter un événement. الفقرة الثانية كاين بريزون فيتور باسي كومبوزي. اوكي ندوزو الصفحة 75. Je précise les personnes dont on parle dans ces deux morales. أحدد الشخصيات اللي كيتكلموا في هاد لي مورال. السؤال الخامس تيقول Je dégage le conseil indirect donné aux petites filles dans la première morale et l'expression utilisée. استخرج النصيحة الغير مباشرة اللي تعطات البنات الصغار الفتيات الصغار في الفقرة الأولى l'expression utilisée والتعبير ديالها. Je relis le début du conte. أقرأ بداية الكونت du petit chaperon rouge puis je relève من بعد أستخرج la phrase qui annonce déjà cette morale. الجملة اللي كتدل على الفكرة هذه أنه ما يبقى يتيقوا في حد والفكرة كتدل على النصيحة. سابعا Je note le type d'enfant préféré par les gens dans la deuxième morale. في الفقرة الثانية أستخرج ولا نوطي نكتب النوع ديال الدراري المفضلين في الفقرة الثانية. السؤال الثامن Je dégage la position des gens vis-à-vis à des enfants différents à besoins spécifiques petit méga. يعني أستخرج هذوك الوضعيات تجاه الناس من جهة الدراري الصغار. وتاسعا Je note les expressions qui montrent qu'ils ont tort. وعاشرا Je reconstitue les caractéristiques générales de la morale d'un conte. أنا كنهضرو على المورال يعني الفكرة ولا المورال ولا sagesse الحكمة. بلاص دون لو كونت فين جات في لو كونت. برونوم بيرسونيل utilisé هنا كنهضرو على مورال يعني الاولى.
طون فيربو utilisé but d'amour الهدف من هذيك الفكرة. اوكي ندوزو للصحيح. هنا وصلنا السؤال الرابع. كيف تنقول لكم راه الدراري اللي كيطلعوا ندير لاشين تقول لي استاذ راه ديك التمرين صحيح هذيك التمرين خطا، هما اللي كنعرفوا انهم كيشاركوا في القسم وكيردوا البال، وهذوك هما اللي كيوصلوا ان شاء الله. اوكي هنا السؤال الرابع قال لكم الشخصيات اللي كاينين في النص في هاد الجوج فقرات. كاين لو بوتي شابرون روج، سا مير، سا غومير اي لولو. الفقره الاولى كتهضر على فتاة ذات الرداء الاحمر لو بوتي شابرون روج، امها سا مير، سا غومير جدتها، اي لولو والديب. اما بالنسبه للفقره الثانيه لا دوزيام مورال لو بوتي بوسي اي لو ناراتور. كاين لو بوتي بوسي هذاك الدري اللي قد الاصبع الابهام اللي قصير قد هذا بوتي بوسي، وكاين لو ناراتور السارد او الحاكي اللي كيعاود لينا. خامسا لي زيفينمون دي كونت دي بوتي شابرون روج، يعني الاحداث ديال القصه الفتاه ذات الرداء الاحمر مونطخ كي لي دونجور، كتبين بانه خطير بوغ لي جون اونفو، على داك الوحش انه خطير على الدراري الصغار، سيرتو بوغ لي بتيت في خاصه الفتيات الصغار كيصون تكونوا زوينات وظريفات. سادسا لا مامو ا ريكوموندي بوتي شابرون روج، الام طلبات من بنتها بوتي شابرون روج دو نو با بارلي او زيترونجي، باش ما تهضرش مع الاجانب، يعني شي وحدين ما كتعرفهمش. السؤال السابع هنا قالوا لنا نوع الدراري اللي محبوبين. elle est très petit انه صغير، elle est le plus intelligent ذكي، elle est le plus courageux شجاع، elle a réalisé de bonnes et belles choses كيحقق بزاف ديال الحوايج، و silencieux ساكت يعني صامت اكسيتيرا او تي سي. فاش كتشوف هاد او تي سي راه ما تكتبوهاش، ديما كنقول لكم هاد او تي سي كتعني باقي تتمه الجمل والكلمات، باقي فهمتوني. هذا ما كان هاو باش اللي بغا ينقل التمارين نعاود نوضح لكم، هادشي كيبان ليا واضح. كاين شي وحدين تيقول لك ما كيبانوش ليهم، ما عرفتش واش كيضرب في الصاحب كيتفلاو ما فهمتش. اي كاين بعد مره كنكتب بالزربه ولا مخربش، ولكن غالبا كنكتب بشويه وكنضيع وقت وكندوز نهار وانا كنكتب بشويه باش يبان لكم، باش شي وحدين قال لكم ما كيبانش ليهم، ما عرفتش واش عندهم مشكل في يوتيوب، خصهم يقادوا الجوده ديال اليوتيوب ولا ما عرفتش ما فهمتش. حيت اغلبيه الكومونتات تقول لي راه كيبانوا، شي وحدين تقول لي ما فهمتش. المهم ثامنا السؤال الثامن ما درتوش ما عندوش اهميه واصلا ما جاني علاقه، والتاسع والعاشر تقريبا. العاشر هنا لا العاشر صيبتو. بلاس دون لو كونت اللي جات في الكونت elle ne faut pas parler aux gens inconnus. prenons personne utilisée الضمائر المستعملة في هذيك لا مورال il ou elle ou il ou elle. طون فيربو utilisé كاين الباسي كومبوزي والبريزون. بيت دا مورال الهدف ديال لا مورال جامي فير كونفيونس او زانكوني، ما عمرك ما دير الثقه في لي زانكوني، الناس الغرباء الناس اللي ما كتعرفهمش. هادشي اللي كاين هنا. البيت هو الهدف ديال الدرس ولا ديال الفقره ولا شي حاجه بحال هكا صافي. اوكي ندوزو للجهه الاخرى. دابا انا قال لك جولي لا فابل سويفونت، اقراو هاد لا فابل هاد. La poule aux œufs d'or. L'avarice perd tout en voulant tout gagner. Je ne veux, pour le témoigner, que celui dont la poule a ce que dit la fable, pondit tous les jours un œuf d'or. Elle crut que dans son corps elle avait un trésor. Elle la tua, l'ouvrit, elle la trouva semblable. Assez dans les œufs ne lui rapportait rien. S'étant lui-même ôté le plus beau de son bien. Belle leçon pour les gens chiches pendant ces derniers temps. Combien on a tant vu qui du soir au matin sont pauvres devenus pour vouloir trop tôt riches. النص هاد الفابل هادي كيكون في اغلبيه الشخصيات حيوانات، هذا هو الفرق بينها وبين لي كونت كيكون شخصيات انسان، تكون حيوانات، تكونوا اشياء. هنا لافابل تكون اغلبيه الشخصيات تكون فيها ديزانيمو حيوانات، هذا هو الفرق بيناتهم. هنا قال لك البخل يعني لافاريس، البخل يعني شي واحد بغى يربح كل شيء كيخسر كل شيء. قال لك واحد السيد كان شاد على راسو بان تيقول عنده بزاف ديال الدجاجات، ومن دوك الدجاجات واحد النهار غادي يلقى واحد البيضه من الذهب، شد كاع الدجاج اللي عنده
قطعهم ريشهم ذبحهم والو. وحده مره وحده كيلقى البيض عادي، متيلقاش البيض من الذهب. واحد النهار ما بقات لي حتى دجاجه وخسر كلشي، وبقى تيقول مع راسو كون انا يعني بحال بواحد الاسلوب، كون ما كانش هاد العياقه ما كنتش نوصلها. يعني كون انا ما كنتش كنت طمع، وكون ما كون مثلا مشيت على قد راسي مثلا، يعني ما هو جاتو الفكره انه هو تيقلب على الذهب. فاش تيقلب على الذهب جات الفكره بان الذهب كاين في البيض ديال الدجاجه اللي عنده. وبدا كيجرب، بدا كيشدهم تيقتلهم وحده بوحده وتيقطعهم هكا وكيريشهم. ما لقاش البيض، خسر الدجاج بلا فايده، ما يعطيك شي عقل. جين دو لافونتين هذا داير قصص. هذاك قلت لكم القصص تكون خياليه، ممكن تكتب اي حاجه، اي تخربيقه، المهم كتسمى كونت قصه. هنا ندوزو لي كيستيون. جو غوليف استخرج لي زاكسيون دو لوم افار. احداث الرجل الشحيح. اوكي، شنو من الاحداث؟ ماشي لا لوسون او لا مورال اكسبريمي الدرس اللي بغا يعبروا لينا. جو غوليف 13 استخرج les pronoms personnels et les temps verbaux utilisés dans les actions. الضمائر والازمنه المستعمله في les actions ديالو الراجل، من احداث ديالو الراجل. ديجا قرينا les actions في واحد الدرس. les pronoms personnels et les temps verbaux utilisés dans la morale. الضمائر و les temps verbaux والافعال المستعملين في la morale. Je compare les morales de conte et la morale de cette fable. نقارن بين les morales يعني الحكم ديال لي كونت مع الحكم ديال الفابل. ونجلي لي مورال ولا فابل ديال مانيير، يعني نعاود نقراها بطريقه مسموعه وواضحه. هادشي اللي كاين هنا. 11 كاين هي لا ليكتور، قراءه يعني كتقراها. 12 لي زاكسيون الاحداث ديال داك الراجل الشحيح ولا البخيل. كرو لا تشيا لوفري لا تروفا. B l'avarice perd tout en volant, tout gagne. 13 les pronoms personnels dans les actions il, elle, lui. Les temps verbaux utilisés dans les actions passé simple. Les pronoms personnels dans la morale. هادي ما لقيتهاش، ربما تقدر تقولها لكم الاستاذه ولا الاستاذ في القسم، وإلا خرجتوا هادي عقلوا عليها، راه كاينه في بي، كاينه في بي الصفحه 75 80 13. عقلوا على هادي، تكتبوها لي في التعليق. لو طون دون لا مورال اللي هو البريزون. هما باش اللي بغا ينقل نوضح ليه. اوكي، ندوزو دابا الصفحه 76. هادي 75، غادي ندوزو 76. 76 غادي ندوزو لواحد الدرس جديد، ولكن غادي تركزوا معايا مزيان، تردوا البال. الدرس ساهل بزاف بزاف بزاف، خصكم نتوما تحلوا معايا عقلكم. اوكي، نمشيو للقاعده. جو روتيان l'obligation et l'interdiction. الإجبار والمنع font partie de l'expression de la prescription. عندهم واحد التعابير اللي كيعبروا عليهم. elles sont exprimées par كيعبروا عليهم من طرف expression de l'obligation، تعابير الإجبار. يعني الإجبار تنقول الإجبار خصك دير ولا خصني ندير ولا خصنا نديرو، دونك شي حاجه خصك ديرها بزز. بحال شنو هما التعابير الإجبار باش كنعرفوهم حنا؟ عندهم القاعده ديالهم. تبوا معايا مزيان. تعابير الإجبار il faut elle est obligatoire، il faut يجب عليك، elle est obligatoire de من الضروري أن. هادو ديالوش ديال لوبليغاسيون. فيما يقول لكم عطيونا دي زيكسبرسيون دو لوبليغاسيون او جمل فيهم، غادي ديروا il faut يجب عليك دير جمله، ولا elle est obligatoire de من الضروري أن. غادي نديروا تمارين وغادي تفهموا مزيان. تعابير دو لانترديكسيون، تعابير المنع. il ne faut pas لا يجب عليك، أو il est interdit من المنع أن. داكوغ، هذا ما كان هنا. غادي ندوزو دابا للتمارين. هنا لا مورال. On raconte que Didal avait fait des ails en cire à son fils et car elle lui avait dit si tu voles, ne vole pas très haut car le soleil va faire fondre tes ails. Et ne vole pas très bas, la mer alourdira tes ails. Il faut être au juste milieu ou on doit être au juste milieu. دونك هنا ديدار بحال يقول واحد العصفور تقريبا
اللي كان عنده جناح وكان كيوصي ولدو انه فاش كان كيطير تقول له شوف من الطير ما طيرش اعالي السماء حتى تلاقى مع الشمس اللي غادي تاديك بجناح، ومن تبغي تهبط ما تهبطش، من تبغي ما طيرش بزاف لحقاش البحر غادي يجر لك الجناح ديالك. داكوغ. دونك هنا جو ريفورمي لي دو ميغال لي دو مورال اون جيزون، نعاود نركب هاد لي مورال ونستعملو هادو il faut elle ne faut pas on doit on ne doit pas. هذا كيمكن مندرتوش شحال هنا الصفحة 76 كيف كتشوفوا هو مدرتوش شفتو ها هو خليتو خاوي ما عندوش اهمية اصلا ما عجبنيش. هذا التاويل درتو قولوا هي في التعليقاتكم. نمشيو هنا السؤال الثاني. Je démontre en mettant des images suivantes نبين من خلال هاد الصور هادو les dangers que peuvent raconter les jeunes enfants، المخاطر اللي يقدروا يواجهوهم اطفال صغار اولاد او فتيات quand ils font confiance à toutes les personnes sur internet، من تيثيق في جميع الناس في الانترنت. هنا كتشوفوا واحد الديب هاز واحد الخروف حاملو يعني بحال شفرو ولا سرقو، كتشوفوا هنا واحد لاصوغي ومكتوبه هنا داكشي بالكبده راه ما جاكشي هنا واحد اليد تيقول لك قبل ما تورك خصك تفكر، وهنا شي واحد مكونيكتي مع شي واحد في الانترنت مع شي غريب اللي ما عارفوش. هنا في الجمل هادو غادي ندير فيهم حنا جمل من عندنا. ليماج الاولى يعني الصوره الاولى على اليسار كتقول elle ne faut pas faire confiance aux gens inconnus، تقول لك ما خصكش دير الثقه في الاشخاص اللي ما معروفينش ولا الغرباء لانهم يقدروا يديروا لك بحال هكا، يقدروا يأديوك حتى هما. هادي معنى. هنا شنو درت il ne faut pas، هذيك il ne faut pas هي لانترديكسيون هي المنع. دونك فاش كنبغيو نهضروا على الجمل ديال المنع كنستعملوا التعابير اللي بحال هادو. il ne faut pas لا يجب عليك ان تثق في الاشخاص الغرباء او الاشخاص المجهولين. هاي اللي درنا حنا il ne faut pas ودرنا الجمله. اوكي هنا الجمله الثانيه il ne faut pas cliquer avant de réfléchir، لا يجب عليك ان تضغط قبل ان تفكر، يعني خصك تفكر عاد تضغط، يعني ما دير الحاجه تفكر مزيان. واصلا في المثل المغربي تيقول 100 تخميمه ولا ضربه بالمقص. فهمتوني؟ الجمله الثالثه او الصوره الثالثه elle ne faut pas faire confiance par internet، لا تثق في الانترنت. هادشي اللي كاين هنا هما باش يبان لكم، لا باش نقلوهم ولا تكتبوهم. هنا جوغي انفيستي، مشينا لجوغي انفيستي هذا ما خدمتهاش. قالك جو réfléchis avec mon camarade de table à une morale qui convient au compte que nous avons écrit collectivement، نفكر انا والصديق ديالي على واحد المورال اللي كتناسب، واحد المورال بحال واحد الفكره ولا واحد الحكمه اللي كتناسب واحد الكونت اللي ديجا كنا قريناه. Je demande à mes grands-pères, à mes grands-parents ou à des personnes âgées de me raconter des sagesses locales، يعني كنطلب من الآباء من الأجداد ديالي أو من الناس الكبار باش يعاودوا ليا الحكم اللي كانوا وقعوا ولا الحكم اللي كاينين. J'en ferai un petit recueil pour exploiter de l'écriture. دونك هذا ماش نخدمو، هذا تقدروا ديروا في القسم ولا تنقصوه ماشي مشكل. هذا جو غي انفيستي. دركت لكم شحال هادي راه ما يمكنش لوسال يدير كلشي، كاين شي حوايج كنقصهم، كاين شي حوايج كنديرهم، كاين شي حوايج كنخليهم لكم. فهمتوني؟ وكاين شي حوايج ما كنعرفهمش عادي، يعني اللهم نقول لك ما عرفتش ولا نعطيك شي خطا تبدا ثاني تحل عليا فمك بحال شادين فلاشين. ماشي كلشي ولكن شي وحدين فيهم هاد القاعده هادي. هنا غادي نمشيو للصفحه 77 اكسبريميت، نعبر على واحد لوبليغاسيون ولا الانترديكسيون، نعبر على واحد الضروره ولا المنع. هنا جوبسيرف لي زيماج سويفونت، ولاحظ هاد الصور التاليه. هنا كتشوفوا المنع ودايرين تليفون، منع صور، اجبار دير حزام السلامه، اجبار تمشي من هاد الطريق هادي. داكوغ. هنا قال لكم parmi les phrases suivantes، من خلال هاد الجمل هادي جو غاتاش à chacune des images la phrase qui lui convient، كل وحده تمشي مع هادو. واحد حاجه باش عرفوها، فاش كنشوفوا هنا اللون الزرق كندير فيهم لان لوبليغاسيون الاجبار،
فاش كنشوفوا اللون الاحمر كنديرو فيهم الملح. فاش كتكون غادي في الطريق وكتلقى واحد البلاكه ديال قف بالاحمر مصبوغه مكتوبه فيها قف، يعني خصك توقف، ماشي مجبر دوز، خصك توقف، يعني ممنوع دوز، توقف حتى يدوز صحاب اليمين واليسار عاد كتقدر تقطع. فاش كتكون غادي في واحد الطريق مع والديك ولا مع باباك ولا مع ماماك وسايقين الطوموبيل وكتوصل لواحد الطريق كتلقى واحد البلاصه واحد البلاكه بالزرق وتقول لك تمشي في هذيك الطريق نيشه ما تدوش، هضرتي عندك مخالف، يعني هذيك الطريق كتسمى اجبار. راه الا رحتوا كنتو كتمشيو راه نتوما كتمشاو في البيكارات بحال ولا مع وليدكم، راه تشوفوا البلايك تشوفوا فيهم هاد اللوانات، البلايك تكونوا في الزنقه تكون فيهم هاد اللوان. هاد الزرق اجباريه وهاد الاحمر ممنوع، فهمتوني؟ يعني الا قال لك ممنوع دوز من هاد الطريق ودزتي منها انت والديك، راه باباك ولا ماماك ولا عايشك غادي يخلصوها غرامه ماليه حيت داز من ديك الطريق اللي هي ممنوعه في الاصل. فهمتوني؟ انا شرحت لكم ودخلت لكم داكشي في الحياه. اوكي نقراو هنا الجمل نشرحوهم. قال لكم il faut passer par ce chemin، خصنا نمروا من هاد الطريق. j'aime bien les couleurs، احب الالوان. il ne faut pas utiliser son téléphone portable، ممنوع ولا يمنع ان يستعمل الهاتف المحمول. il ne faut pas photographier ici، ما خصكش تصور، لا يجب عليك ان تصور. il faut respecter le règlement interne de l'établissement، يجب ان تحترم القانون الداخلي للمؤسسة. il faut mettre la ceinture de sécurité، يجب أن تضع حزام الأمان أو حزام السلامة. دونك هادو نصيلهم بهادو، وهاد الحاجة باش نتفقوا عليها كاين الصورة الأولى الثانية الثالثة الرابعة، ياك؟ أنا شحال؟ أنا 6 الجمل. أنا نوريكم أنا درت. مشيت لأ 4، يعني أ مشات الجملة الرابعة، سي الجملة الأولى، دي الجملة الثانية، اف الجملة الثالثة. يعني هي أ، يعني بلا ما كل مره نعاود نكتب جمله راه نتوما غادي تكتبوا الجمل. هنا في ا ديروا il faut passer par ce chemin وجوج نقاط ولا سام، وغادي ديروا هادي يعني لا فوتو 4 ولا الصوره 4 لا فوتو 4. هاد الجمل غادي تكتبهم، انا مش نكتبهم لكن ما كاينش نضيع الوقت وخصني نسالي دغيا وزيدو. انا جيم بيان لي كولو غادي ما عندها حتى شي علاقه، لان الدرس ديال الاجبار ما عندي كنبغي الالوان ما عندهاش علاقه. الجمله الثانيه، الجمله الثالثه ايفون ان نو فو با اوتيليزي سون تيليفون بورطابل. الجمله الثالثه اللي هي السي غتمشي للصوره 1، حيت انا الصور كنبداو من هنا من بديت ماشي من هنا. هنا دي جوج ها هي فوتوغرافي هي هادي الفوق هادي لا، وهاد اف غتمشي ل3 صافي. هذا يقدر شي واحد يبدا من هنا يكون عنده اخطاء. ها من بديت انا، ها الاولى الثانيه الثالثه الرابعه وخرجتهم هكا. ها ما نعاود نكتبهم لكم. شتوم ا 4 سي 1 دي جوج اف 3. اوكي دابا قال لك جو ريليف لي زيكسبرسيون او ديبي دي 4 فراز روتوني، استخرج تعابير في بدايه هاد الجمل هادو. التعابير كنهضروا في هاد الدرس كل درس عنده تعابير كنهضروا على لوبليغاسيون ولا انترديكسيون، الاجبار والمنع. يعني التعابير اللي كاينين هنا هما اللي كاينين في الاول الجمل هما هادو il faut il ne faut pas، هادشي اللي كاين. هيا il faut و il ne faut pas صافي اللي يعني علاقه بالدرس. مرة كنبين لكم الدفتر باش اللي بغا يكتب ولا ينقل، ولكن الأحسن تفهم. Je précise le caractère impersonnel du verbe falloir en le conjuguant au présent. إلا بغينا نصرفو هاد الفيرب falloir يعني وجب في الحاضر، هاد الفعل هذا فعل غريب وبزاف حيت ما فيش جو تي il نوفو بحال جميع الافعال اللي عرفنا ولكن كنعرفوا في الصغر ولا فاش كبرنا وعرفناهم. لا، هاد الفعل هذا تنقولوا il faut، يجب عليك ان، يجب علي ان، ماشي اجيب، ماشي انا اجيب فو، ما تنقولوش جو فو انا يجب علي. راه هذا كيتسمى فخ، هذا كيتسمى فخ بالاساسي. هذا كيسولوا بحال شي ادو باش يشوفوك واش مركز واش فاهم ولا طالع خاوي ضرك، فهمتوني؟ كيتسمى فخ هذاك يعني مصياده. كيف العربيه عندها الافخاء ديالها حتى فرنسا عندها الافخاء. هنا تنقولوا il faut يعني يجب عليك ان، يجب علي ان، يجب عليه ان، ماشي اجب علي تجب عليك يجبون عليهم. داكشي ما كاينش. كاين تصريف واحد كيتصرف بإيل فو في الماضي في الحاضر في المستقبل في اي حاجه بإيل فو. هاد فو في البريزون وكل زمن، ولكن كاين غير إيل، ما كاين لا جو
لا tu لا nous لا vous لا حمص لا والو صافي. رابعا je remplace les expressions il faut il ne faut pas par il est interdit de il est obligatoire de. واحد الحاجه باش نتفاهموا عليها هنا فاش كنقولوا il faut شوفوا معايا il faut mettre la ceinture il faut كان من وراء الفيرب على الانفينيتيف ما مصرفش. علاش؟ لان القاعده الفرنسي كتقول لكم الا كان جوج افعال دو فيرب كي سو سويف لو دوزيام سميت على الانفينيتيف. يعني بمعنى عندك انت جوج الافعال بديتي بهم الفعل الاول كيتصرف والثاني كيبقى في الانفينيتيف ما مصرفش حيت مستحيل في الفرنسي في اللغه الفرنسيه تصرف الاول وتصرف الثاني. عندك جوج افعال متابعين ولا متقاربين كتصرف الاول والثاني كدوزو للانفينيتيف باش كيكون عندك التعبير صحيح في الفرنسي. اما صرفتي الاول صرفتي الثاني زيرو داكشي عندك خطا. اوكي هنا واحد الحاجه فاش كنقولوا الي اوبليغاتوار كندير حداها دو عاد الفعل على الانفينيتيف الي انتردي دو. اما اللي درنا il faut il ne faut pas ما كنديروش دو صافي. انا نعطيكم جمل باش تفهموا ان شاء الله اكثر واكثر واكثر. اوكي هنا نقولوا il est obligatoire de passer par ce chemin. دونك شنو قالوا لنا هنا في رابعا؟ قالوا نبدلوا فين كاينه il faut il ne faut pas باش ب il est interdit. دونك il faut يجب عليك اللي غادا تعطينا il est obligatoire de من الضروري ان و il ne faut pas لا يجب عليك او il est interdit de وحده تعوض بوحده. دونك بحال هنا مثلا il faut passer par ce chemin يجب عليك ان تمر من هذا الطريق. تنديرو هنا نديرو الانترديكسيون ولا لوبليغاسيون؟ نديرو لوبليغاسيون اجبار يجب عليك ان تمر من هذه الطريق. دونك كلمه واحده اخرى اللي كتشبه il faut واللي هي il est obligatoire de il est obligatoire de passer par ce chemin من الضروري ان تمر من هذا الطريق. صافي هذا سهل وما اسهله. هيا il est obligatoire de passer par ce chemin. اوكي الجمل الاخرين اتم نفس الطريقه اللي فيهم il ne faut pas راه تما كديرهم بلي il est interdit. انا ما كملتش تماك مع الزربه لا ما درتهم او سبحان الله ما درتهم. هنا درنا il est interdit d'utiliser son téléphone portable. علاش درنا il est interdit de؟ هاي كاينه هنا سي دينا il ne faut pas لا يجب عليك. دونك لا يجب عليك كتساوي يمنع عليك ان تستعمل هاتفك النقال. il ne faut pas عوضناها ب il est interdit de راه نفس المعنى. il est interdit d'utiliser son téléphone portable. il est interdit de photographier ici راه كانت il faut بدلنا il est interdit de il est obligatoire de respecter le règlement interne de l'établissement. il est obligatoire de mettre la ceinture de sécurité. تشي اللي كاين هما اللي بغا يكتبهم. دابا ندوزو السؤال الخامس. ماذا يقول؟ je note le lien entre les couleurs. اكتب العلاقة بين الالوان. اكتب العلاقة بين الالوان الصور وتعابير الاجبار والمنع. يعني بخلاصة اللي فيهم الاحمر هما ديال المنع والازرق اجبار. هادشي درت انا. اوكي يعني درت لي كولور روج احمر كيعطينا لانترديكسيون وبلو كيعطينا لوبليغاسيون اجبار. اوكي خامسا نشوف واش كاين تماك. سادسا مكايناش شي حاجه. قالك جناليز لا ستركتور احلل التركيبه ديال التعابير هادو نهار الجمل. تقولك ان فو با فيغ سيت شوز ما خصكش دير هاد الحاجه. انت تكمل الجمل الي انتردي دو يعني يمنع عليك ان il faut faire. هنا كيوريوك هنا مكاينش تمرين ولا شي حاجه باش تخرجوا خرجوا. اوكي سابعا قال لكم جو رامبلاس نعوض il faut il ne faut pas on doit on ne doit pas. حنا قلنا باننا قلنا il faut يجب عليك كتساوي il est obligatoire de يجب عليك او من الضروري ان بحال وزدنا عباره واحده اخرى اللي هي on doit يجب علينا.
يعني يجب علينا ولا خصنا. دونك هادو راه بحال بحال. دونك هنا درنا on doit passer par ce chemin، يجب أن نمر من هذا الطريق. علاش درنا on doit؟ لحقيتاش هنا كاينه il faut، و il faut ولا on doit ولا il est obligatoire دو راه بحال بحال، ولكن كديروا تعبير واحد ماشي جوج لا ثلاثة، راه كديروا تعبير واحد اللي كديروا كتفهموا الدرس كتختاروا تعبير واحد وكلهم صحاحين. اللي دار il faut passer par ce chemin صحيحه، واللي دار on doit passer par ce chemin صحيحه، واللي دار il est obligatoire de passer par ce chemin صحيحه. اوكي هنا on ne doit pas photographier ici، on ne doit pas بحال il ne faut pas ولا il est interdit de اللي درتي فيهم صحيحه. on doit respecter le règlement interne، درنا on doit يجب علينا نحترم قانون المؤسسة الداخلي، مؤسسة قانون الداخلي المؤسسة. وهنا on doit mettre وما كملش فهمتوني حتى هي صحيحة هما باش يبانو لكم. لا سانتيغ دو سيكوريتي. ندوزو الصفحة 78. صفحة 78 أنا كيبان ليا غادي نوقف هنا حيت بقات لي الورقة اللي بنديرها من بعد، والقاكم فيديو جديد ان شاء الله. ولا عجبكم الدروس ديالي قولوها ليا، وكيف قلت لكم حاولوا انكم تعاونوني باش نوصل ل 10,000 مشترك في اقرب وقت. وبلا ما يقول شي وحد كطلبنا ولا كتسعى على مشتركين باش دير لي الشركه مرحبا، ما بغيتيش حيدها كاع الناس. انا كنهضر مع الناس اللي محترمين، الناس اللي متبعيني، الناس اللي كيبغيوني، وهذا ما كاملهم اباء امهات وتلاميذ وتلميذات. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف.